من أصحاب رسول الله رجال 10 خير الناس بعد الرسل كرام بررا صدقوا الأحد مع الرحمن فجزاهم فرحا ومسرا بشراهم بالجنة سبقت يا للبشرى يا للبشرى. أولهم والد عائشة زوج رسول الله وبكرا أبو بكر أول من آمن الصديق رفيق الحجرى كان يحب رسول الله أبدا ليس يخالف أمره أنفق عاتق لم يتردد يرجو الله فعز ماجرا. والثاني عمر الفاروق يخشاه الشيطان ويكرا كان رقيق القلب قويا نزل الوحي يوافق فكرا فتح الأمصار بإيمان حكم فعدل وترك الأسرى كان الإسلام غريبا حتى عز الدين بأمرا. ذو النورين الثالث وهو عثمان ذو جيش العسرى كان حيا كان رفيقا يحيي الليل ويكسر ذكرى بايع عنه رسول الله يوم البيعة تحت الشجرة جمع القرآن وارسله للأمصار بأيدي سفرا. والرابع ربح مرحما ابن العم وزوج الزهرة باب العلم علي كان ولي رسول الله وزهرا كان كهارون إلى موسى يحفظ سره يجدد أزرا أحب الله محب علي وابنين الحسنين الخيرا. من أصحاب رسول الله رجال 10 خير الناس بعد الرسل كرام بررا صدقوا الأحد مع الرحمن فجزاهم فرحا ومسرا بشراهم بالجنة سبقت يا للبشرى يا للبشرى. طلحة في أهد لا يخشى أبدا ما يفعله الكفر صدق الله الأهد وأنفق مالا لا يحصى من كسرى. وهواري رسول الله الزبير سريع القرى يعدل والفم بين الناس لا يحمل حدا أو عذرا ساد خال رسول الله جاهد للإسلام ونصر كان مجاب الدعوة أبدا وتكيا لا يضرب شحرا. وسعيد بن زيد ابن عمرو بن نفيل ذي الفطرة كاب حروبا كاب فتوحا وشجاعته رفعت ذكرا. والزاهد عبد الرحمن ابن العوف وسيد زحرا تاجر صدق ينفق كرما أما رسول الله وبرا. آمر وهو أبو أبيدة لم تستطع الدنيا أسرا فتح الشام أمين الأمة عرف الناس جميعا غرا. من أصحاب رسول الله رجال 10 خير الناس بعد الرسل كرام بررا أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وسعيد وسعد طلحة والزبير وآمر وابن العوف تمام العشرة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.